أزول السلام عليكم. أزول عثمان سويثما ريفيين تريفيين مرة ماني ما تجانا عثمان سويثما دار بعض النقاط كوخاس نسيور مشتوري ما عثمان سويثما نشخ من تكاد تكشر لايف ونفرض والو حد رهمنا ريف النغ رهمنا يثمثنغ سويثما ثنغ يجن ذيا الريف نكسيث ميمي نشين خمين قار رهما نكسيث نشين وني كسين رهما نتحواجا نشين اياويا مني غادي ثن شويه يثمثنا غاد نسور خشن النقاط باش دا حداث بنادم النهر ما يعاود النقاط اخف غيسيور باش بنادم هذا سنتي يحس ميمي غنغ بعد هذا نتاتيت يشترث النقاط خاص نتي نسيور وشتف نتمنى نسيو تابلت النقاط ازول يا يثمت سويثما مار ازول ثومت ازول يثمث مره ماني متجان وما يثمث سويثما نبدا في نقاذي النغمه مخفض نفغ لايفا واني تاتيت نغو مش تسنم نشن خمين تكار شخصيا خمين تكار تقرش اللايف وفرض والو حد تشغل نصائح ايزي تواري غيزي غنخدم عريف النغ ايزي غنفع عريف النغ عماس نش زعما فرض خشان حاجه خشان الجن مي واني تاتيت غير مال اراء بنادم نهار 7 يثما سويثما ذي شهارة التويد نهار السبت ان شاء الله ذاني تاتي تجي الوقفة تضامنا اكيثمثنا يجان ذي السجون الظل والعار وتضامنا اكاريف النغ يجان الجارح لحد غد ساعة ثاني تاتيتي نهار السبت ان شاء الله يثما سويثما انقذني يجي الوقفة ذي المحطة المسافرين ذاني تاتيت قتريخت مرة وني زمان ادياس يا ثما سويثما تزدي نهار السفت ادياس هذه بد اضعف الايمان من زمار نقنشين نقنو عن الوقفات يا ثما سويثما باش نجي الحراك النغ يدار والحراك النغ يدار يا ثما سويثما اسناني ذي المغرن صدقان الوقفات تقال الوقفات ثا الوقفه يا غنعاود ان شاء الله نهار السفت ديكوان تغون جيت شهر يعذان ذي المحطة المسافرين مشتوري من الشين كور شهر نورمال اثنين ثم زواروت ذي شهر نتقل الوقفات غا الوقفة غا القنسو ذاني تاتيت قتريخت ولك تاني اثنين ثم زوات توغا القنسو يبلع وشان جليت نبدل الوقفات نقالو باش نبدل نهار اثنين ذيها غير قنسو نقيت نبدل نهار السفت ان شاء الله يا ثما سويثما ذاني تاتيت نهار السفت غير محطة المسافرين جا ثلاثة ستة نيغوم يا ثما سويثما الوقفة يا ثاني تضامنا دائما كعرفنا خل مطالب مخوفنا يثمثنا يجن ذي سجن ذل العار ونشين شخصيا خميد نكسيشن نار رخصان خصن كشان الوقفانيغ تضامن اكيث مثنغ سويث مثنغ يجان ذي يعرف المختطفين يجان ذي السجون ذل والعار خل مطالب ميخوذ في النثنية ثما سويثما خلوق فيا ثاني تاتيت بنادم نشين المعنى نكسي دارو خصية ثاني تاتيت نشكافا وما تحمد بوصدرا خد زمار النس يديك سين تيار رخصية انت تكلفن دائما صار رخصة 33 باش انا نبد غا ويناث خول معناه ما نكسيد نشين شانا الرخصة قنشين السبب وهي ثما سويثما السباوة ونجيلار ذي الجمعيه نغدي شان الكوميتي نشين ذريفيين يغادج الحرقه خاريف هو يقبرن ومي ويعجب شارحار من يتوقع ندي يعرفنا ونجي ذا الجمعيات الذي الكوميتي لا والو نشين ذريفيين يغادج الحرقه خثماط المهم يا ثما سويثما ثاني تاتيت الوقفايه نشين خاصه خمنت كشان الوقفه ثاني تاتيت الجماهير الشعبيه مرة الجماهير الشعبية نشين السبب وهي ثما سويثما باش نكسي على الرخصية وتجي اسنيني بنادم سهلا ودتي سني غلا ثاني تاتيت الجماهير الشعبية ثما سويثما ان شاء الله نهار السفت زي ثلاثة ار6 ذي المحطة المسافرين اوتريخت سنترال ستاسيون يسقاني يوم شانا دونك كاع وقفه ذاني تاذيني بعد شهر اني عذان مرحبا بيا يثمثن سويث مثل ماريني غتجل غير خثماث غتجل حرقه خثماث اضعف ايمان يا يثما سويثما ادياس بنادم اذي بد اذي صغوي خرحق النس مارنش نهار ونصغوي خرحق النغ يا يثما سويثما وتجو غيصغوي نخرحق النغ
رحقنا غي خصي في دناوين كاخاس نسغوي ما يماث مثلا غي جان ذي عريف خزان دغان غنشين هنا قادين نتوقم معان مانيا مسرينا نسنيت انت مارا يا مسويت ما تسمى النداء ونيتا توجهوا فرض حد خوالو يا مسويت ما نشين قديج السبب نكسي ديجنا الرخصه انا حنبد انصغوي انا انني اللهم هذا منكر. الاشكال النضاليه بنادم نشن قطواري ما يفما سويت ما يني كسين رهما ونيتاتيت ربدا نتفكر ذي الاشكال النضاليه مش غنقا نتقدم نشين ذي الاشكال النضاليه نا ايريفيين خول معنا ثاني تاتيت الوقفه ثاني تاتيت المعانا غيتوقع عند محطه المسافرين تمني النصيحه يا ثما سويت ما وفارض والو حد تمني غيث مثلا ذي اوروبا مره تقند قال الوقفات ذي محطه المسافرين سن ام بلجيكا ليمان اسبانيا فرنسا ماني ما ثاني تاتيت ذي الفكره الصباح يا ثما سويت ما يميقا الوقفات هذه محطه المسافرين صبح انت يا ثما سويت ما يمي واخا يوسند غا 10 20 نيوذان كين ذي تصاور المختطفين ذي باندوثن تسنديني روميين خزان الطاسني وذا قطواري من محطة المسافرين يا ثما سويت عدن تسني وذا مارة ذا هولندي ذا باكستاني ذا مغربي مارة عدن تسني يا ثما سويت تسنت خزان ديني ما يمي نزرات قبر رمين قال وقفه يا ثاني تاتيتيت نزرات وسين ذيني على كل شكل الانساني تزدي خزاري تصواني المعتقلين يخزاري تسقساناغ من دي توقيعان تمسرايين ذي جنحاش تصبح انت يا ثما سويت ما تعوض يوذان انسوعان الشين بعدا يوذان ام يرومينا هنا وما قانشين يرومينا اثن سوعاس القضيه ميخفن تبدا ثاني تاتيت وغاسي جن يجموين الضص بحال يا ثما سويت ما نيغاوم تسنديني روميين على مكور جنسي تسديني وخر ذيث مثلا تغوا وتسن شلان تكديني الوقفات تسن تبدا راني ثني ضمننا كيف ما تسن سويت ما تسن ذي المختطفين يجن ذي السجون ذلو العار يا ثما سويت ما ميضم قاق واني تاتي توجبوا الفرض واني تاتي تديج النصيحه وها من قارخ من شين السنه تاتي فافقه اوتريخت خميد نكسي شان الرخصه نشان الوقفه ثاني تاتي السبب وها اما ابدي مار الجماهير الشعبيه وها الخويا ثما سويثما قارخو الوقفه نغشى المسيريه يجمعت ديكسي بنادم زيد طاف والجرحي ما غاش الجمعيه ني غاش شان المؤسسه ني ازمع يتفق غاش الحق تكسيد الرخصه لا يجن زيد طاف يجوري فيه زيد طاف يا ثما سويثما يخصها ديك شان الرخصه هذه سكيج الايميل ذي البلديه ماني صدق سواء ديناخ روتردام ذي اوتريخت امستردام ماني ما يجي شان بنادم شاوري فيه نهار ما ثيري غاش شان جمعيه ازمار اديكسي الرخصه ماني خصها هذه بد هذه سنسك الايميل البلديه نسن هذه راح هذه سوشن هذه ابدن سيث ما سويثما نشتمنيغ تمنيغ باللي ايث مثلا سويث مثلا هذيك سن النصيحه يا هذه الفكره وها من زقاق نشعب مصر فارض خشان حاجث خشان بنادم ديجن الفكره تصبحات باللي ايث مثلا اضعف ايمان يا ايث ما سويثما اضعف ايمان بنادم هذيك سجنا الرخصه هذا حذي بد ذي البلديه الناس نيغاو سواء امستردام نيغ اوتريخ نيغ دينهاخ نيغ مانيما هذيك سجنا الرخصه بنادم زيد طاف ماني صدق ذي البلديه نيغ هذيك جيج الايميل البلديه الناس ماني صدق هذيك سجنا الرخصه هذا حذي بد هذيك الوقفه الناس نيغ المسيره الناس تضامنا اي كيف مثلا سويت مثلا وبالاخص ذي المختطفين اللي يتواجدون ذي السجون ظلوا العرايه ثم سويت ثاني هذه جن التوضيح وها نشن قد السمايه ثما سويثما بنادم نتفكر ذي الافكار مش غنقا نتقدم نشين ما منش نلقى الحراك الشعبي تمزيده خمي نلقى الحراك الشعبي تمزيده ستمسرينا يخص زيسن غازي الحراك الشعبيه ثما سويثما مش تغا تقنايث مثلا ذي يتغا جان ذي عريف قبر غتوخط طفن بنادم قازرين بالاشكال النضاليه سبحانين كلشي منظم والحمد لله منايا نزاريت واخا هذا نتي في الجروب خمي توقعت المسائل في التمقرانين نغشى الوقفات نيغ انتو راه كلشي منظم منايا تقارا نخ غاميش تغتقن ايث مثلا ذي الحسيمه قبل غتخطفن تواريغ الاشكال النضاليه توقع انت واخا ذي تاتيت زايد نسبيا باللي نشين الحراك الشعبي تمزيده يخصص زيس نغاريه ثما سويثما المهم باش نبلع القطاع الوقفه ان شاء الله نهار السبت المحطه المسافرين اوتريخت زي ثلاثه ارست ان شاء الله تمني غيث مثلا
إني غاتجا الحرقة ني غوما يثمسو يثما واني تتيت وتجيبو ذو الفرد واني تتيت شاني عارف يزيد طاف غاتجا الغير خثماث غاتجي قال لا مانا يتقني يثمثل غادي السجون ذو العارض الحقرة باللي هذيك كار غادي فوق واضعف الايمان هذيك كار هذي صغوي خمانايا تسمى ان شاء الله نهار نسفت غا ذي المحطة المسافرين زي 3/8 زي 3/6 غادي ننجج الوقفه تضامنا كيثماثنا نشتمني غيثماثنا اداسن اذكنديني اضحضان مرخصن منايا تسمى نخضار في الدين هان السفت نسنها السفت ايثماثنا غاسن واخد منشا خصنا التحق نديني قديش نشارف ضم قران باش نشين ايثما سويثما نشين منايا نتفق خاص باللي كوريجو ماضي شهر انت كيج الوقفه نمشي نخضع الوقفه ثاني تاتي كوريجو ماضي شهر اتنتق ذي المحطة المسافرين اضعف ايمان من يزما ذيك بنادم. المهم ثنقيت اياث ما سويثما ثنقيت الوقفه قاتنبلع تمني غتفايث مثلا في وضاصن باللي نهار السفت ان شاء الله انكذاني تاتي اجي الوقفه زي واحد ار 6. المهم ثنقيت الوقفات نبلع اياث ما سويثما اجن حاجه شخصيا تعلق ازاي ايثما سويثما نهار روح غا البنك التجاري الوفاء البنك التجاري قطوري ما يثما سويثما قبل غيبدا الحراك رخونش الحسابه غا الوفاء البنك التجاري الوفاء واه قيغاز ديني نشرخو 5 سنين سكير ديني شنط نايفرانا كمون نسكات ديني نهار روح غدينا يثما سويثما تغاري جن فيزا كارت يداري الكود الناس تغاروح غذيني غير بنكايا مغربي واني تاتيت روح غاس ني غاس قاو ديقا وداري الكود فيزا كارد ني مازما هذا انفراخ الكود زي جديد نشميش تغا خص غايات ما سويثما يداري واني تلا باس ميم ديني ايث مثلا هانس فتح نديني غا ويناث غا الحسيمه ني غاسنا ذا سنو شغله باسا هذه الصفر نسني 22 هو شويه 22 خصها زي تبارع غادي نيات مثلا قد سويت مثلا ذواد القصدينو باش هاد الصفر سني 22 نغايث ما سويتما نشين 22 نغايثما 22 نغنتيش سنتي الدوله الفاسده ياث ما سويتما رخون شين مرن سكتين 20 سنه تاتي تزق اوروبا ماني ماثجا نسلو سواها ممنوعه نتنكسي نهار روح غذيني غا البنك التجاري روح غذيني ني غاساو دقيقه خصها غتكسي 20 ان شلا قاثين قاثا قاغاشر حق التسع سدوها تغرمي روح غذيني كي غديج الفيديوهات يساور تغسور غاك المديرين البنك سجل اختي دايات ما سويتما باش تسنم النظام واني تاتيت العابي كين غي تقنشيني ريفيين وبالاخص نشيني تعيش نداني تاتيت ذي الشتاتيات ما سويتما روح غذيني غاسي خص يجي الكود إن إلا الكود النيل يخص تراحظ غا النظار يخصني إذا جدغا تاع الكود إذا جدغا وشان ذوينات تمسراين ني غاسماني تجا منايا عماس وثن نسري وثنكي تسمى ميم إذا قاري ما سويتما منايا يسقساي إن شك ميم حوايج لاباسا ني غاساو دير وسني خشاق خصها تسوف 20 ونص سنه ني غاساو دير خصها غتسوف غاسو شغلا باس يجي الفاميليا السنيته نهار السفته دي راح غا المغرب اسو شغل غادي كسيس نيج البركه تيجدي نيج الفاميليا النغرب يتسقسي بحث زعما يمي هاي ثما سويثما قنشين في العاشين نغذاني تاتيت ايريفيين تكنزس المشاريع نسشين في ذينا خمين كسيشان فرانك نتاوي في البنك التجاري ني غلبونو كني المغربيين يتواجد نداني تاتيت كوروبا كسين تنت خدمت زاسنت المشاريع انا شخصيا ما سويثما شان 3 سنين ويعرق ويحا كي غدي 22 قيمه ذني فاق الشغر وزاسنت تستفيد شا وزاسنت تستفادن الدوله الظل والعاريه ما سويثما يستفادن 22 ني غاساو دي قنش خصها مواثي مسراين والو اناش قنشين ذار بونوك مغربيين يتواجدن ذاني تاتيت كوروبا ممنوعه تكسي 22 غاتسك 22 واه امو ذين ثمسرج توسما ثمسرج تايس بيان غدايا ثما سويثما خونشين مش حاطين 20 نسكاي دولي ثاني تاتيت نهار يثمثن غيثمثن غيثما سويثما كان طان سبيطار وغاسن راد سبيطار
شحال تنعاشين ينسوفوغ السانيتاتيت شحال تنعاشين خمين راح ديال العطله شحال السادات نتي نعاشين لعيب وعار وغنغيدي نيتيري سبيطار وغنغيدي نيتيري سبيطار الكونسير هي يثماسو يثما نشين عادا نوش يدورو ثنغ نشين يدولي ثاني تاتي يثماسو يثما ذي جن لعيب وعار يثماسو يثما نش مين تناشادو نش وفرض غوالو خايف مثنا غدسو يثماتنا نشتي شغد النصيحه مره وني غاتجشاو دورو مره وني غاتجشاو دورو ذاني تاتي الابناء المغربيه اثنتي دي نساح اثنتي ديك السنه يثماسو يثما رخو قاعد يعوم الدرهم انت شخصيا النات سقسيخ ني غاسرخو قاعد يعوم الدرهم ما نشتي مسراين الا على حسب كناوي تعيش ذاني تاتي جروبات المليح ولكن تاني تعيش ذيني ذي المغرب ذا عفان المعيشه قاعدين ثيغرا وني غاتجيش نتوذرين ني غاتجيش نثمار كلشي ذي راح ذي زيرو يثماسو يثما ما حمد رخو غانغر وقت غانغ الفرصه يثماسو يثما هاد نصوف خصني 12 مش غاري ذيني شويه نترعاشين يثماسو يثما رخو رميت غادي سني قيخص دي تسكد الكود غون كاع طفخ صحصرخ رخو يجي يسكيج الايميل غا ماني كي ماني ني ذي النظار بين كم غرا ذي النظار هذه تسكن الكود ني مش خميدي دغا تسكن الكود ني يثماسو يثما هذه سوش البنك ني فيزا كارد ني رجعهم تيتشكنا نهار روح غذينا يثماسو يثما ثاني تا يثماسو يثما خو ثاني تا فيزا كارت زعما تخزير خنج الزواق وينات دوخني ريفيين روح ثني قناص البنك التجاري اذا سقان ثاني تاتيت ذا يسمينو ذا وينات شو جميل زي غاكو غيا يثماسو يثما ذيني يسمينو ذيني وينات كلشي المهم لا كارت ثاني تاتيت نشتو يداري الكود النس يداري يروح يزق الجيف ني غنروح غاس الكود ني باش ان شاء الله ني غاس نهار السبت قبل السبت شنو يثمثل كواد هو ندير غا الحسيمه ني غاس اسوش بعدا في زكارتا هاد السفغ سنتين عاشين زعما السفغ 500 الف في النهار واخا غاجدين 100 مليون السفغ 500 الف في النهار المهم كاع ذوك كيس هوي كيس كاع ذوك كيس صافي المهم زياخ ثاني يثماسو يثما باللي هذا ديوش هذا قد يجن ان فراخ هذا ديوش الكود واني تاتيت باش هذا ديوش الكود واني تاتيت ازين تنعاشيني غاري تجن ذاني تاتيت يثماسو يثما اقسم بالله العلي العظيم ني غاسيوماني ازيسن تبار عد النير مساكن يثمثن غياريف اقسم بالله العلي العظيم يثماسو يثما مين زي غنستنفع نشين زق فرانكاتنا نشين قارسي الدوله يا ثاني تاتيت حكاث من تقذقيث مثنا رمون كاري تقذقيث مثنا قنشين ثوذ من غيغس والله ما تزام دورو النق دورو يريفيين والله ما تزام السنغ باللي ذاني تاتي تحاريين غاد جاي فرانكاث داني تاتي ذي الابناك الدوله الفاسده السنغ الطاس نيثماثنا سحبند الاموال نسن وقذا يثماثنا ذسو يثماثنا عاوذ كوانا سحبن الاموال نسن نشا يثماسو يثما 12 يغاري ذاني تاتيت ني غون كاس نتوش غياث مثل غي كواذ هوان ذي النير تمني غادي ديال الكود هواني تاتيت ما يمي المديران ربان كواني تاتيت انايا ما رواش ديو شيشه الكود في الشعق بدغاري اسني التليفون نيث تبروبا انا يثماسو يثما روح غاصه موسي وركيسني غاس خصي الكود إنا لا مستحيل ثنتا توسما خصني تجن 12 نغ يري فينا يثماسو يثما 12 نغ خصنا الزاز قيمه ذين نمشي نلقى عام ترقواح عامون ترقواح يمكن عامين 3 سنين بنادم وتجي كل نهار ترقواح شاتي من 10 نغ نشي تغيمانت ذيني يري فيني جندي الشتات تغيمانت ذيني فارق الشغر وزاس انت استفيد لا يعرف وزاس انت استفيد لا وريفي استفاد الزايسنت الدوله الفاسده خو عرار نغيث ما سويثما نشينا نقبر زمانايا تسمى خمينشي نتعاون الدوله يا ثاني تاتيت سيدورو ثمنا إذن كانت كاغا الصباح إذن انت شتي ذينا انت شاسنت الدولة يا تعفنت يا ثماسو يثما الدولة يا تعفنت وتستحل جبوي دروثنا نغا ثماسو يثما وتستهد جبوي دروثنا وتنتستهد جا مرن توارن الشين اي ثماثن كانت صغوين عزون سبيطال الكونسير ديالريف هاد كانت نقم معنا تنسيف ذي السجون ذلو العار نشيني خصي نغيري النفس يا ثماسو يثما ماري دروثنا يخصات ندنك السني ما يمي ويستنفع سمانايا الدار البيضاء الرباط باش تقل المشاريع يخفنسن 12 نغ يثماسو يثما 12 نغ يريفيين
تكنزاس المشاريع المصالح الشخصيه يخفنسن المفسدين ينايا ثما سويثما. ثاني تتديج النصيحه وها شعم ما فارض خشاني جشان حاجه خشانو مثلا ناخذو مثلا ما يمين تخص دي بينساني ذر هادي ذي سقا باللي ذر هاد صحيحه يا ثما سويثما. نشين ما عليك نتوارى ما عليك نتوارى فين عاشين نغ ينسك الثاني تاتيت ينتقدي البنوك في مغربيين ذاني تاتيت اوروبا ثما سويثما ما عليك نتوارى نشين اي ثماثنا نغ عريف النغ ازاس انت استنفع وتجي نسكا كرشها وها نسكا كل سيمانه كل نهار نسكا ثين عاشين. ولكن تاني مع الاسف الشديد نسن الا نشين اي ثماثنا ذا عريف النغ بالاخص سطان ويستنفع والو زي ثين عاشين نسكا نشين الثاني تاتيت ثين عاشين نسكن شين ساني تاتيت تغيمان ديال الابناء كنسن وزمات تكسيد وزمات تحاذيذ وزمات تسمى الملك بنادم وزما غاسي قاربيه ثما سويثما واخا خصها تسكت شان الصاف زي السانيتا اردينيا خربانك المعنى ما راه غاري شن 8 دادير بنكا مغربي ذا هولندا نشني غاسقا شان فاميليا نيخشاهم الدوكر نيخشاني جنيخس هذيك سنتين عاشين قاسو شغل موافقه هذيك سنتين عاشين زي المغرب ممنوعه يا ثما سويثما ممنوع تسمى نشين ما بيدي غنكثين عاشين ثلاثه ما بيدي غنسير ثين عاشين مروز مازي سنتنفع خزان يا الحيلات التيرات الدوليه ثم غرب شتايه ثما سويثما باللي نشين كين يجن السيستيم يجن السيستيم صهيوني ذا شيطانيه ثما سويثما باللي نشين خمين تكثير عاشين نغدير باك وازمات فونت الا مرا المعنى نشغاري ذاتين عاشين سكخت ثاني تلقى ندير بنكا هولندي مرمي زمات نتكسير الا ما راهوي غيعرف الا ما راهوي غا المغرب غاري الحقات انت تكسير فمما يثما سويثما ثاني تتديج النصيحه وفرض حد ما يمينش المرا بينصا مليح هاك وجدي فينا انسن الا ثين عاشين كذاني تاتيت باللي وزي سنتي ستنفع شي يعرف غايث ما سويثما وزي سنتي ستنفع شي يعرفنا ما يمي غنكسي دروثنا اثن الساعه ديالنا فارق الشغل الشم عليك نتوارى عارف غادي يستنفع زي منايا انسك ثين عاشين انسك نشيني فين ذاني تاتيت غانغور خارفنا غانغير خارفنا نشين مرا نسن ثين عاشين نفع نزيس عارفنا اتف البنوك في مغربيين يري عمان 8 ثيريفين وعمان 8 ثيريفين يا ثما سويثما ولكن تايني نشمين على حسب المعلوماتينو التصي حاريين كسنتين عاشين سن مره زي ابناك من اوروبا ثيناتي اي ثما سويثما. المهم هذه تنقيت صافي تبلعه تمني غايه ثما سويثما سمح ثيا الطاسه قنشوا فارض والو حد وفارض والو حد تشغد النصائح وها بنادم ما راهوش ياخذ النصائح تيكسي جوج في الناس تيفكا هذه حل هذه خزامه من قاغ ما نيشان ما وجبو نيشان الراي يتغيما يشم يشك يوم يعرفين يغوتش ما يعرفين نتوما يتغيمي الراي تيشغد النصيحه وها ما يمينش نهار ريفيين ونيكسين رهماواني تاتيت يخصن تنصح حيويه نتمنى باللي تسنتشن الافكار تيصبحانين ايزي غنخدم عارفنا. المهم تنقيتا نربو الابناء كاثينا في مغربيين باش تبلع غاتي تختصرا شخصيا قاغاسي الدوليه ثم خزانشت اقسم بالله العلي العظيم ضروري فيه والله اورو يقضى يوم اورو ريفي يقضى يوم اورو ريفي ثم سويثما تسمى ثاني تاتيت التصنيف مثلا قاس سحبند الاموال نسندوينات تحيه نضاليه عاليه يايث مثلا تسويث مثلا اينا يحارينا يدي جمعا الصاف نسند السانيتاتيت مارا زي اوروبا. المهم تنقيت اتيد نبلع ذيني جن تنقيت نهارا يوذا جن نخبا سني زياريف مش السنما ياث ما سويثما ذيني التصنيف مثلا ذيني ذي يعرف ويزما دي قريت تدوينه ذي فيسبوك اتف جمعنت باش تسمي الحقره ولكن تاني هذا ما يعنيش باللي المخزن هذا غيقمع نشي يجن التحيه طم قرانتا ياث مثلا غيتجن ذي يعرف اتصل داكين وتجي غاكي دينش الطاس نايث مثلا غيتجن ذاني تاتيت تيش الناس ميني توقع عندي من دين زارون الفساد تمسراين ميني السجاد تسمى واخا توقمعن ايث مثلا غديني ذي يعرف وزما كنت دوينه اتصل داكينا نشي زمان سو تبريتا من السجاد ندير الكورنيش
ذي الكورنيشات سواء ذي الحسيمانيغ ذي النظريه ثما سويثما هو السانيتاتي تشي عياشيين سواء زي زقليما نيغ زي بلجيك زي هوان دي نيغ الكورنيش النظوة تغتقين كيسن الاستجواب ثنا يومين زقوامي مين يشق الاستجواب يتقن زعما شك زعما ذي الجاليه يمذراري عياشين واخا الصور نتعرفش استدعات نضمو هو ذيني دوزام القناه ني الصفراء المخزنه هو ديني تلقى كيسن الانترفيو قار تناشد زعما تناشدنا نغنشينا يا ثما سويثمار خوينا تناشدنا قالوا ما تخزى الكورنيش قاعد تصوان يا ثما سويثمار قا غاري جنب فيديو كواثي دسك اثي دندار دي الصفحه الريف لايف نيغ دي الصفحه الشخصيه كواثي دندار اثي دنتشا غتزام دوزامات ذوينات قال تسمع حمد غال المغرب نوام قال نعذرو من الكورنيش عذر نغ الكورنيش يا ثما سويثما ما غاديش نغسل الكورنيش ماني غنغز بيبا هادشي نغسبو الكورنيش ماني غنغز بيبا هادشي نغس بيطارات غنخص بيطارات الكونسير غنخص ماني غنخدم نيا ثماثنا غنخص ماني غداو انا ثماثنا غنخص ماني غانا ثماثنا هادشي نغسبو الكورنيش نقارس الدوليه ثم خزانشت نغذي عياش نسيت عشان ذي اوروبا التسمت قمليستي جوابك وذانا غنشي نفاقه كيوم غنشي ونخصبو الكورنيش ماني غنغص بيبا ونخصبو الكورنيش ماني غنحن قضا قوضا من ترى اي ثماثنا اقاين ذي السجون ذلو العار ونخصبو الكورنيشات نشي نخص بيطار نخص ماني غانا ثماثنا نخص الخذايم ماني غنخدم ثماثنا تاني تاتي ذي جموينات باش تسنم النظام واني تاتي تاهي ما سويثما باش تسنم السوارا ندخل الكورنيش يقراهم كان سوجا ذي الجاليه من دان غتسوج من الشين شنو هذا نخص وجه بول الكورنيشات نشين قناو مش من نخص قنا لهم ايثمات غي جا ذي السجون ذلو العار من نخص قنا لهم نشيني ريفيني تعيشن ذي الشتات من نخص ونخص بول الكورنيش ذي غنغص بيبا ونشين ونهنيشا ونهنيشا باش هاد الناس انا حد نصعدو ذني العطله نشين ايثماتنا نانس بيتا ماني غنغا ذر خدمت ذمانايا نعزورا نشيني حاريين ايريفيني جان ذي الشتات ونخصبو الكورنيش توسما باش تسلم يا ثما سويثما باش تسلم باللي نشين رمخزنا واني تاتيت مينيتك ارواح نبقى نعذرو من الكورنيش باك يا وليدي نعذرو من الكورنيش غنشيو ونخصبو الكورنيش اصوف غتي وايث مثلا غي جا ذي السجود ذلو العار اصوف غتي دايث مثلا نشين ثمسراش تايث ما سويث ما يخص الزيس نفاق يخص الزيس نوعها الحمد لله ما من نشي نهار نفاق منايا نشي نهار ما نتورا شاوري فيه من قال نشي اللايف في مسرايل المواقع الالكترونيه يثما سويثما يخص نستعمل لصالحنا غن كانوش الافكار يوميه ان كان انخزار من المخزنه من تقاثي نفضح وتجي انت من غدا اللي تاتي تكاياويه انقا قوين ذا خوان ذي ذا لا ما يتبع فيه خصها تنكس خصنا نشكار نشين باللي غنغ الامكانيات المواقع الالكترونيه يا امثله ربدا قاختي يثما سويثما ربدا قاخت الجدود النض الوالدين النض وغاسم بالامكانيات اثينا مش غنغي جا نهار نشيني ريفيين قانغ الحراك الشعبي في ديجن الوقت مودرن خمين قال مودير ذاس فيسبوك ذاس وينات ذاس تمسرايين نستعمل دكا المواقع الالكترونيه اللي صالح يعرفنا مانايا نشي نتحواجث هاد نفضح الفساد اللي توقع عندي اللي يعرف هاد نفضح مين يتوقع عندي نيات ما سويت ما وجنت نكارن الشاف كوايا الحمد لله ذاش نخدايم كوانتيد الخذايم وزما خاص نتي السوره ما يثما سويثما نشي نرمذ نشي نقال حراك الشعبي التنزيده الخذايم يدي كوان وزما خاص نتي السوره ما يمي وزما خاص نتي السوره باش وذا نغي تقلع عرقاله رمخزنا واني تاتيت ما يمي رمخزنا واني تاتيت يثما سويثما نشي نسن باللي يعسخ اللايف يعسخ تدويناتنا باش هذا نغي قلع عرقاله نقارس نشيني رمخزنا واني تاتيت ماشي قارج المثل ذا هولندي داتي صفر ليد التايت من انايا ذر وقت يعذا نشي نغرا زي منايا ونتشبو الفرصه باش ما نريدش نخذا من نخشى المبادرات تصبحاني نام وياث ما سويثما يخص ونتشبو الفرص هاد نكاره خاص نتصور ذي اللايف باش غادي نغي تقلع القرارات المخزنه يعفن قرا مخزنه ايني خفي عسايا ما سويثما المهم تنقذيني تخفس هاد السوره ياث ما سويثما نشرب بدا خميت كاغت قرشان اللايف تناشد غي حاريين يني غاتجال غير خطماط يثما سويثما يني جان ميخولفن ايثماثن غي نجا المطالب
ميخوذ فنايث مثلا خل مطالب ني نشينا قنغاك المطالب ني وهذه ني بوشان حاجة غير في دقال المسائل قام يزيدون قاغيث ما سويثما نقعد تيتشان خذايم وزما خاص انت تسيور غرخو باش انا عذر شويه نتمسرايني توقع عندي الحراك الشعبي. اما المسيره اللي يوقع عندي باري ذيج العظمه حاج التصبحان ولكن تاني يوقع عندي ربعه نتمسرايين الشخصيين وتجي غنشواها وهذا وتعجب شويه الجماهير الشعبيه نشينا يا ثما سويثما قنشقا غاسنت ماري تناشد بالاخص الحراك الشعبي ذا نتاتي ذي اوروبا قنشي المره نفض غاشا المسيره ني غاشا الوقفه قنشي نتفقد خل المطالب يخوض فنايث مثلا يتجادي السجود الذل والعار صافي. وهذه اللي بوش نحاج تسنجي منايا مار هذه اللي شنحاج تسنجي منايا هذا نختي ديني نايث مثلا يتجادي السجود الذل والعار ايث مثلا يتجادي السجود الذل والعار قانانا ناضلف خل المطالب يخنوذ في الشين وناري تزسجن المطلب باللي اداخوني ياث مثلا يتجادي السجود الذل والعار ذمانايا خنت ناضل نشين ذمانايا يخد نتفغ نشين ذي المسيره اللي يوقع نايا ثما سويثما وقع عندي نيشان تمسرايين سقعد نغالمين الصا يجن بناد يشاويين ذوينات قانقه تامثين تالجون شنو انت تار والو وني ذا شاويين ذا الجزائري يخصى راح هذيك شان المظاهره حتى كبار راهي الحراك الشعبي واتي تكشال مران كانش شان الوقفه نخشان شان المسيره ادياسو شاوي تسمى ماش نشين خو منايا نعرف امركوري انا بعدني وذانا نشين مران كاع شان الوقفه نخشان المسيره تضامن انا كيف ما غير جندي السجون ذو العار و ذو المطالب يخوفن صافي ديج المطلب ناني ثيد باللي هاد السفغنا يثمثنا دي السجون ذو العار منايا تلقى الاخطاء يخصو تكرير انت يثما سويثما هاد السيف نشينا الجزائري ذوينات مع كل احتراماتهم شني قبائليين ذوينات ذايث مثلا ولكن تاني خصنا تكنشان وينات هذا حد المسيره نسني الوقفه نسني تكن برا الوقفات ذي المسيره يتنظم ريفيين فهذه جن الخطا ضم قرانيه يثما سويثما ونش تمني ايث مثلا وقع عندي نشان الاخطاء تيم مزيانا خاص نتخدمن ايث مثلا شان يجن مريت تاع الكلمه اللي ذوينات في صالح الريف في صالح الريف يثما سويثما يخص هذه شوشن الكلمه يخص هذه شوشن الكلمه الناس كيعرف واخا غا 2 مينوت مرا لصالح ايث مثلا لصالح الريف النا باللي خل مطالب لنا ونعني ديسيج المطلب اللي السفران ايث مثلا غير جندي السجون ذل العار شان نغنيو هذه النشايه يثما سويثما شان نغني شان الحاج نغني شان الفكره نغني نشين وهذه النشاء كتازي منايا ونتحمل المسؤوليه وتجي غنشي يثما سويثما ما منش ديجن الفرض وهذه جوري فيه غاسل غير خماط يتكثر المجهودات الناس يتجند الواجب يعرف الناس نقارس يوذني ما تقمش الاخطاء ديال المسيرات ديال الحراك الشعبي تحمل المسؤوليه ونشي لكم بالمرصاد وزمان سقار خمانايا يخصها منايا هذا نختويم يجن ذا الجزائري هذا نغديني شاني وارن بارا المطالب نغوينات نشين منايا نرفضيت منايا نرفضيت هي ثما سويثما. المهم ثلاثة مسراجت تمني باللي ذيني 4 نيوذان غاسل المصالح الشخصيه ني غاسل الفكر نصنع زونا في تستعسن خو على الحراك الشعبي غاس بعد ما الحراك الشعبي قنشي عاود النختي عاود في ديني غواس عاود غيث ما سويثما قنشي المطالب لنا ميخوذ فنايث مثلا غير جندي السجون ذلو العار وناني تخصي جن المطلب اداخون المختطفين غير جندي السجون ذلو العار صافي. وهذه النشاء منايا يخنت فغن الشيء ذمنايا يخنت ناضل وني غاد جشان الفكر سامح ما يثما سويثما تعاود غازد باش منايا يوذانات هاد السنن نشي نقارس انتظامو نقارسن وتفهم شخ المطالب وتسيدي مشايج الفكر نغني ميخوذ فنايث مثلا غير جاندي السجون ذلو العار قد تحمل من المسؤوليه تحمل من المسؤوليه والجماهير الشعبيه كلشي خزاع دايز وبالاخص ايث مثلا غير جاندي يعرف كلشي خزاع دايز قال اش ودي قادي ني 4 نيوذان تفنخ المطالب تقن المسيرات تقنش المسرايين يخص بعض يث مسرايين ايث ما سويثما نشي نايث مثلا القياده قد عكاشا وهذه ني بوش القياده نغني نشي ايث مثلا يجاندي السجون ذلو العار مرنانا او دي قادي نشال المطالب نغني شال الموينات اثنق ما لا يوزد الامر زي عكاشا ما لا يوزد الامر
زكايت مثلا زكايت مثلا غير جا السجون في العار ما راني نشان المطلب خاص نخدم صافي ذمانايا يتجنايا ثما ثما. تاني تظن قاتي تخص غاد السور غاية ثما ثما مش تسلم مش شخصيا خميت كغات قشان لايف تيش غتجان الفكره يزي غنفعايث مثلا غير جان ذي عريف ذي شال المسيره غادي شال الوقفه السوار غد خاس ونشرب دقائق الميل في المطلبي خميث وثنايث مثلا ولا غير ذلك وتجي غدا ديال الجمعيه وتجي غدا ديال المؤسسه نشدي جوري فيه ديج المواطن ذاري فيه تكا تعيش غدا ديال الشتات تقخي زمارينو الواجب تقغ الواجبينو يزي غنسوي على القضيه النغ يزي غنسوي على الميل في المطلبي النغ ذاني تاتي صافي وذيني والو تمني غايث مثلا ما منش غنغ الامكانيات تم قرانين يزي غنقل وقفات نقلو مسيرات يزي غنقل ايميلات اتصل خدايم اقاين ثاني تاتيت وزما خاص انت تساور غايث ما سويثما تحيه نضاليه عاليه مثلا سويث مثلا غاسني موش نظم قرانا خدمنا واني الستار خدم ندير الخفاء خدمة نسن وان شاء الله هي يثما سويثما اقسم بالله العلي العظيم الحراك الشعبي قيقوا غزاف قيقوا تيتشان خدايم خو كنركيج نتغارب وتطم زيانت كنركيج نتغارب وتطم زيانت ولكن ان شاء الله كاع ني كيج البخيره طم قرات كاع نبدل ثغاربوت انا ذف غيجو غارب وغيجي البخيره الحراك الشعبي كاع ديم غادي نوم غاريه يثما سويثما من بدا متقاغ منايا نشسلغ ملي توقع نتحمل المسؤوليه خيوارنا يتقاغ يثما سويثما من الشين منايا وذي زبوري راه حتى يثما سويثما قاموني تاتيت اي ثماثن غي تجان ذي عريف وبالاخص اي ثماثن يتجان ذي السجون ذو العار تشرد خانغ نشين وتشرد خانغ نشين اقسم بالله العلي العظيم كنجدد القسم ذي باريس واخا بنادم نشوف شي غير القسم نهار نزوره ومشي القسم كيعاد القسم مني واخا جدد القسم يثما سويثما نعاود القسم ذي باري ولكن تاني القسم يتغمد القسم وهي يثما سويثما و تمسل شي تخصك يوم السور غايه يثما سويثما من زيدو مقا ميمي نشين رهما رهما ينابون نشين وتجبو ريفين مار يابون نشين يابون رهما ونيتاتي ريفين يابون رهما ونيتاتيت نتحواجا ياويا يثما سويثما نشين يابون رهما ونيتا نتحواجا اياويا نتحواجا انشتشا ياويا انكسي الافكار ياويا ميزي غنخدم عرفنا ميزي غنشجع ياويا باش نراح غزاف تاني تاتي توالي غنشايا ثما سويثما نشتواري ثيمسرين التصل الحراك الشعبي تحي مغاضه ذيك جروبايا ثما سويثما يتحي عدر وبالاخص ومثل البوشتاوي اقداني تاتيت تمني غادي نغيوش النصائح ان شاء الله المهم ذي ثيمسرين غما سويثما ثين تيت ثومات البوشتاوي سقموا من الناس باللي قاكوان تيدير خدايم والحمد لله ايثما تنقى خدمن ايثم سراي وذيني ان شاء الله وتشمثل كاتي بيري كوات هو ذيني تحت شويه الاوضاع ذيني تمسرايين نشتمني غيث مثلا غذيني ذي الحسيمه كان السورنك وتشمثل كاتي بيري ملي توقع عند وينات تمسرايين وذيني بعض نايث مثلا كوادا حذيني كن الوقفه هذا حذين ذين بدان وينات كلشي الصباح يثما سويثما مار المبادره في غيوقع ذي صالح عارفنا مش ضمن غاكيسنت مرا قنتك الميل في المطلبي ميخوذ فنايث مثلا غير جندي السجون ذو العار نش ضمن غاكيسنت ماني ما تجيش الوقفه نخشى المسيره نشا قايدين تقغص التعبئه ماني تاتيت ذو الواجب النغ واني تاتيت ذو الواجب النغ غير فيين ذي التريفيين يحارين طحارين مريمات تواجد نتايا مسويثما المهم يا مسويثما من توغاري كورينو من توغاري تبراتين خصك انت تسوق القصي ودخنتيت الثاني تاتيت نغاو ان شاء الله باش نبلع المباشره واني تاتيت ميمي الغرض نقضاض بنادم مالك كاسي وتبرات الناس الغرض غاسي خصها تدي السعوديه تمس سويثماس صافي والجميل غيعني ذي المواضيع غير لائقه المهم باش نبلع المباشره يثما سويثما نهار السبت غادي نجي الوقفه ذي المحطه المسافرين اوتريخت مره ونزمانه يثما سويثما وتجبوض الفرض مره ثاني تاتي ونيخسن يثما سويثما ديس ذي التحق كيثماس يجان ذي التحق نهار السبت ان شاء الله زي 3 6 ذي التحق ذي اضعف الايمان دياس
بنادم هذه صغوي ذيني هذيني اللهم هذا منكر اضعف الايمان هدياس هذه صغوي نهان السفت نغماني ما وقف عند شان الوقفات نغشان المسيرات اضعف الايمان انا حنبد ذيني انيني اللهم هذا منكر اي ثما سويثما نشتمني ان شاء الله وافر ضغوال وحد نشرب دايا مو عم صد فارض شن حاج تخشن بنادم ما يمينش ديجن العبد الضعيف وها يغادج الحرقه خارفنا وبالاخص ميني توقيع ياثمثن غادي السجن ذو العار نشد منايا يخد التفغ وها ديجن العبد الضعيف وها نتمنى نسمغ الحراك الشعبي لنا نشين الوقفايا مينيمال تنتج ايجومار ذي شهر مينيمال ياثما سويثما تمني غايث مثلا ماني ما تقن دقال الوقفات يجوا ماضي شهر تقن ذي ندان نغني سواء ذي هولندا نغذي اوروبا ما ماني ما تكمل المهم يا ثما سويثما ثبرتي نقصي وضغطيت تمني ان شاء الله تفوت نغشن ووارة في قمح كنيو نيغوا ذو معجيب ما منشين وزماد ناس اكل ارائنا نشوا خيا مني تتاغ المسامحه دائما ما منشين يث مثلا نهار تحوايج هياويه نشيني ريفيين يخص نحاور خياويه ما يمي مش نهار تسمح ذي الحقينو لصالح الريفنا اقسم بالله العلي العظيم ياث ما سويثما ذي نيشان تمسرايين سمح ذايسنت رحقين وسمح ذايسن باش ونخساري ريفيين لنا ذي صالح ريفنا سمح ذي رحقين وياث ما سويثما ما يمي نشي نهار ريفينا يخص نحاور خياويه نتحواج ايويه ما يمي قنقج المعركه ديج المعركه ثعار الطاس ياث ما سويثما تتبرت تخسكني هذوم السيوضه سامح ما يطاس ما راني غتشم ورود شادوني عاش الريف ولا عاش من خاناه نشي نقارس ياث مثل غير جندي السجون ذو العار ذايث مثل غير جندي الريف نشي نقسم بالله العلي العظيم امنو سنوم قناربوت امنو سنت مواثن امنو سناريف النق قناربوت ياث ما سويتما وزمان تنزل خمانايا واخا ازوارن كاد الشخصيين ياث ما سويتما مريتاري هكا ازوارن كار ياث ما سويتما قيمغ دافع خارفنا قيمغ صغيو خارفنا ما يمي ارحق ياث ما سويثما اديا سجن النهار غادي انتصار نشين يخصها غنختيري العزيمه يخصها غنختيري القوه طنقرانت يخص بنادم هذا تفكاس عقل الناس ميزي غنفع يثمثنا اثنك وتتبرت تخصك هذا ونتصود غيث ما سويثما تشكا غيث مثلا يدي خزان مره تسود مثابرت راكنيو ادنش الافكار هي ويا ما يمي ذواني تاتي المقصودينو وهذه نيبوش المصالح الشخصيه ني غادي نيبوش الشهره نيخشان حاجه ما يمينش تان غور نغيث ما سويثما ورنغي تان خمانيه ونخسر الشهرة ونخسر الكواسي ونخسر بوش مشان نخشان حاجة نشين ذي بوبريث نواها نشدي جنب بنادم الانسان ذي الانسان غتجل غير خثماث غاري الخدمثينو غاري ثداثينو غاري ثاوينو غاري ثمغاثينو ولكن ونتعيش ملي حياة ما سويثما الحمد لله نشتمني اكثر الاحرار والحرائر باش انسغو خثماثنا يخطو صغيون جدودنا يخطو صغيون الوالدينا نشين ارفيين ونقبر الدج ونقبر الحقره يخص نهار نشي نهار الفرصه تنقرات يزي غندافع خايف مثلا يتجندي السجون ذلو العار غان القدره يزي زمار ندافع خارفنا ما يمينش اللي انت تيتقن غدي الدوله الديمقراطيه غان نعبر حقنا غان الامكانيات زمار يزين زمار ندافع خارفنا غيث ما سويتنا وهذا مدعاود عاود سامح ما يطاس ما راني غتشنوا ور وجبود وني تقادير كنيو تقادير إريفيين تريفيين إحارين تحواريين مار ماني مجان إني تقنتي زمار نسن ورغم نسن الشين وإني تقنتي زمار واني تاتي تذل واجبنا أضعف إيمان أنكتي زمارنا أنسوي أنني اللهم هذا منكر تحية نضالية عالية عاش الريف ولا عاش من خنايا ثم سويثما لكن يحفظ الله تعالى إلى الأمام إخسوان تفشيشة إلى الأمام أيوزك النيو أيوزك نتايا ثم سويثما